بتحكي عن اللي دافع كثير من الشباب هلا بالثورة ينزلوا، اللي هو لبنان وحبنا له. مش هيك الثورة هالقد قوية بالنسبة لي، العالم نزلوا بلا ما حدا يحضر لها، هيك صارت وكلنا عم فيش خلقنا. هلا المدينة مليانة ألوان، كله مرسوم وين ما كان، بنايات مهجورة ما كانوا يخلونا نقرب عليها. كانت بيروت كثير ghost city تتسمى، ما كان فيها شيء ولا على الحيطان، كله متحافظ، وهلا صارت للشعب شيء كثير حلو.